خسارة يا عنتر يا خسارة. يا بنتي يا نيفين، الله يرضى عليكي، الله يرضى عليكي، طولي بالك، ما بصير تعامليه هيك لعنتر بحبك. كيف بدك يعني عامله؟ كيف بدك يعني عامله يا عمي ابو علاء؟ كيف بدك يعني عامله؟ واحد عم يعب علي ويخوني، شو بدك يعني اعمل له؟ دلله، ارقص له، غني له، شو اعمل له؟ هلا عنتر عم يحب عليكي ويخونك، انا عم اقول لك دلليه وارقصي له. لا بس اللي ما بتعرفه يا عمي ابو علاء انه عرش يحكي مع سمر. اللي ما بتعرفه يا عمي ابو علاء انه هي سمر كانت خطيبته قبل ما يخطبني، لك مو بس عم يحكي معها، لا وعم يتدين منها مصاري، عم يروح لعندها على البيت كمان. يا بنتي يا نيفين، عنتر قال لي غير الحكي، قال انه بيعتبر سمر مثل اخته، ولو كان بده اياها كان ضل خاطبها. كذاب عنتر كذاب، هو بيعرف قديش انا بكرهها، ولو بيحبني عن جد كان قطع علاقته فيها نهائيا. يعني بفهموا من كلامك يا بنتي بانك ما رح تراضي لعنتر؟ مستحيل، انا علاقتي بعنتر حبيبي، قصدي مو حبيبي، انتهت خلص، ما في عنتر بحياتي. راكبه راسها يا عنتر، راكبه راسها، يعني انا ما تركت طريقه لحاول اقنعها، ما مشي الحال نهائيا. وضعك صعب صعب. شلون يعني؟ يعني انا بشوف يا ابني عنتر بانه تروح تدور لك على وحده ثانية، او ارجع لخطيبتك سما. بالمختصر نيفين طارت من ايدك. لك يا عمي ابو علاء، مين قال لك انه انا بدي بطيخه سمر بنت عمي؟ انا هذا اللي فهمته منها يا ابني. عمك ابو علاء خبير بالنسوان، المرحومة ام علاء. الله يرحمك يا ابو علاء، الله يستر على عرضك. هلا الله يرحمها ام علاء، قل لي شو اعمل بنيفين؟ يا ابني بتعرف انت النسوان وقت بيركبوا راسهم ما حدا قادر عليهم الا المرحومة ام علاء. عمي ابو علاء قيمنا من ام علاء، الله يوفقك، احكي لنا عن نيفين. الله يرحمك يا ام علاء، ما بقدر ما اتذكرها يا ابني يا عنتر، ما بقدر ما اتذكرها. هلا يا واسع، هلا هلا هلا، مركبك راجع، هلا هلا هلا، هلا يا واسع، هلا هلا هلا. كيف؟ يا يا سمكة سمكة سمكة، صورني معها صورني معها بسرعة بسرعة. ناخذك. ارجيني يا شو حلوة. شو اسمك انت؟ زوربا. عاش الاسامي خيي زوربا. وليش هيك عم تنكشني كمان؟ ما بصير احكي مع الزلمة؟ لا ما بصير. مهجة لا ترفعي صوتك بوشي، ها بزعجك. حاجة بقى انت كمان، لسه اعملي ولا تعملي، انا شخص بالغ راشد بعرف شو عم ساوي. لا هذا الحكي كان زمان، هلا انت مرتي والكلمة اللي بقولها بدك تعمليها. لا تطولوا بالكم يا جماعة. الله يخليك لا تدخل خيي زوربا. فعلا لا تدخل خيي زوربا. مهجة اليوم ورايح اذا صوتك بيرتفع لسانك بقصة. خوفتني والله. مهجة اسكتي ولا كلمة. لا ما بدي اسكت، شو بدك تساوي مثلا؟ لك تطولوا بالكم يا جماعة، هلا بتقلب الفلوكه. لك ايه شو بدك تعمل يعني؟ بدي اعمل لسانك بقصة عم قلك، لك ليكي مهجة لا تنشري غسيل لوسخ قدام الزلمة. لك شو لسانك بقصة؟ بدي انشر الغسيل للوسخ ولا تحكي معي بهي الطريقة. مهجة مهجة.